صباح الخير عليكم. bienvenue à Mia Delis. اليوم je vous propose la recette تاع قلب اللوز. comme رمضان راهو على الابواب ان شاء الله نصوموا بصحه ولهنا. Je vous ai ramené une recette très facile et réussie à 100% dès la première fois, mais تبعوا برك la vidéo de A à Z. Donc نبداو بالمول. Le moule que j'ai utilisé, c'est un moule Pyrex fait 30 sur 20, donc 30 cm sur 20. En premier نوجدوا الشربات. دائما نوجدوا الشربات هي الاولى باش نخلوها تبرد. عندي هنايا 700 ملل تاع الماء، عندي 350 غرام تاع السكر كريستاليزي، عندي شويه مزهر entre 3 à 4 كويير تاع مزهر و une tranche de citron. دونك نبداو نحط جو برون une casserole، نحط فيها السكر، دونك قلنا 350 غرام de sucre، نحط عليها 700 مليلتر تاع الماء. هذا بور لو مول تاعي اللي وريته لكم. هنا نزيد شويه مزهر ونزيد لا ترونش دو سيترون، نحط لا ترونش دو سيترون هكذا ونحطهم فوق النار كي تاخد غليه. اون فوا تاخد غليه نقص عليها ونحسب 10 مينوت، ابري 10 مينوت نطفي عليها ونخليها تبرد. دونك اونتر طون راح نوجد لا بات. دونك بور لا بات هنايا بور هذاك لو مول نسحق 500 غرام تاع لا سمول، هاد لا سمول الخشينه كامل، لا غروس سمول هادي 500 غرام. نسحق 250 غرام تاع السكر، 250 غرام تاع السكر. نسحق 100 غرام تاع السمن، انا جي بري السمن جي با بري لو بور مي vous pouvez prendre du beurre aussi. وعندي 100 مليلتر فيها نص ماء ونص مزهر، و بوغ السمن لازم يكون دايب وبارد. وهنا شويه لوز مرحيتو هكذاك بالقشور، هذا سي فاكولتاتيف، ولا حبيتو ديروه محشي ولا حبيتو ديروه ناتور. فوالا دونك نبداو في قصعه. لازم ناخدو حاجه عريضه بوغ ترافايي. نحطو السميد، نزيدو عليه السكر، اي بيان سور كوم دابيتود ننسى دائما نقول لكم رشه ملح، ونخلط السكر مع السميد بيان كوم يلفو حتى نخلطهم كامل هكذا. هنايا جي با كوبي لا فيديو باش تشوفوا كامل التفاصيل هكذا. كي نخلط السكر كامل مع السميد هكذا نبدا الماء والمزهر. قلنا 100 مليلتر اونتر الماء والمزهر، ماشي على ضربه، تحطوا بالعقل وتخلطوا جوست افيك لي دوا هكذا، جوست افيك لي دوا. كي تشوفوا بلي شرب زيدوا انسي دو سويت حتى تكملوا كامل الكميه وهكذا، وما تحبسوش من الخليط، لازم تخلطوا هكذا سون زاغي افيك لي دوا كيما نفتلوا طعام. فوالا هكذا تحسوا في يديكم، تحسوا بلي هذاك السكر بدا يذوب entre vos doigts. vous mélangez sans arrêt هكذا. هكذا حتى تحسوا هذاك السكر بدا يذوب، تحسوا لاباط تاعكم ولات شويه ثقيله. تحطوا السمن هذاك قلنا ذوبناه وبردناه، نزيدوا لا ميم شوز توجور افيك لي دوا، نخلطوا هكذا. علاش ما حطيناش السمن مع الاول؟ باسكو كان حطينا السمن مع الاول السميد تاعنا ما يشربش لو ليكيد، ما يشربش الماء. دونك نحطوا دائما لو غرا ابري. كي ندير هكذا ça me fait une boule, ça veut dire que ma pâte elle est bien, elle est réussie, ou elle est bien imbibée de d'eau et de سمن. فوالا هنا نحبس، هنا نجيب البيركس ديالي. لا بات تاعي انا جو لا بارطاجي اون دو، لا موتي نحطها من التحت هكذا جوست افيك فو دوا، تستفوها هكذا كما راكم تشوفوا، ماشي عجينه. لا تيكستور تاعها سي با اون بات هكذا، تستفوها غير بلي دوا. كوم جو vous ai dit la vidéo je l'ai pas coupé باش تشوفوا لي ديتاي هكذا. Voilà, j'ai utilisé la moitié.
هنا نجيب هذاك اللوز تاعي وندردر هكذا. ما تحقوش بزاف اللوز، واحد 100 غرام سي تاسي. انا هنا رحيت شويه بزاف مي جو لي با يوتيليزي او كومبلي. هكذا ندردر كامل اللوز هكذا من الفوق كوم سا. ونزوك نزيد لا دوزيام بارتي لا ميم شوز جوست افيك لي دوا، نحطها كامل فوق اللوز هذاك. فوالا نسيو نعمرو كامل هذوك الفراغات هذوك، ما لازمش يبان لنا اللوز من الفوق. هكذا جوست افيك لي دوا نسقموهم هكذا بيان كوم يلفو. لازمش تعبزوا عليها، يفو با كيلي اون بريسيون. دوك نجيب سوا مغرفه افيك لو دو دون كويير ولا افيك اون سباتول هكذا، مي جوست باسي ديليكاتمون، يفو با ابويي، لازمش تعبزوا عليها سينو تتعجن لكم لا بات. délicatement بلا عقل برك. prenez tout votre temps. هنا c'est en accéléré mais il faut prendre tout son temps. voilà كي تكون هكذا ليس نجوزو عليها ان كوتو مي ما نقطعش حتى je fais juste les traces des morceaux, je vais pas couper jusqu'à en bas. هكذا je trace mes carrés. تقدروا تقطعوهم en carré ou en rectangle, ça c'est votre choix. فوالا ومن بعد نحط عليهم هكذا حبيبه تاع اللوز. هذا تاني سي فاكولتاتيف، ولا حبيتو تحطوه ولا ما حبيتوش سي افو دو ديسيدي. هنا لو فور تاعي الي بريشوفي ا 180 دوغري، نحطوها في الوسط ماشي لتحت ماشي الفوق، في الوسط في لاغري. نحطو لاغري في الوسط بوندون 45 مينوت. انا هنايا المول تاعي لي ترانسبارون مي ميم ماشي ترانسبارون 45 مينوت سا برون بور لا كويسون. هنا نبدا نحط الشربات ديالي، الشربه ديالي بارده والقلب اللوز سخون خرج من الفوق. هكذا انا نحطه هو يشرب كوم فو لو كونستاتي. هنا نجيب موس ونقطعو حتى لتحت. هنا جو لو كوب بور دو فري باش هكذا كي نكمل الشربات ديالي تدخل بارتو. regardez انا نحطو هي تشرب. دونك à chaque fois تحطو une quantité تخلوها تشرب، تزيدو une quantité ainsi de suite. voilà ميم كان قعدت لكم تقدروا تسناو كي تشربوا كامل تعاودوا تحطوه لها. فوالا regardez هكذا. دوك انايا نخليها اون فوا تبرد جو في فو لا مونطري. هاوليك كي بردت شربت كامل هذاك الشربات. فوالا جو في فو كوبي ان مورسو باش تشوفوا كيفاش لا تيكستور تاعها. هايليك regardez القلب اللوز تاعنا. شهيتكم في الجنة ان شاء الله. suivez les étapes au complet, vous allez le réussir. Il est très facile. ou تاني la semoule لازم la grosse semoule, ça joue un grand rôle la semoule في la réalisation تاع قلب اللوز. هاوليك شهيتكم في الجنة ان شاء الله. Donc sur ce, أنا نقول لكم Ramadan Moubarak Inch'Allah. Ou si vous n'êtes pas abonné à ma chaîne, c'est le moment de le faire. Ou les personnes qui sont déjà abonnées, نقول لكم merci pour vos encouragements. Et je vous dis à la prochaine recette Inch'Allah.